السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده كده عند ابو يوسف سوق الثلاثة، يعني ده هنشوف تشكيل 30، القماشة الجديدة. ده كله القماشة دي كلها 30، دي لون 2 3 4 5 خمس الوانات، اللي هي الكارو دوت او المتر ب 30 جنيه، والدال الالوانات دول كمان متر ب 30 جنيه. على فكرة مشيتها حلوة، المتر ب 30 جنيه. شايفين الخامة بتاعتها؟ ده كله فين؟ عند ابو يوسف. ومن هنا بكام؟ جبردين ده ب 40، جبردين اهو ده ب 40، ده كله اي حاجة 20، ده كله عشرينات. واحنا ماشيين كده هنشوف مع بعض كده كل الفرشة، اي متر ب 20 جنيه، اي متر ب 20 جنيه جميلة، اي متر ب 20 جنيه ما شاء الله. ده كله فين؟ عند ابو يوسف. عنده تشكيلة حلوة من القماش، شايفين القماش اهو. ما تفرد لي كام حتة من اللي قدامك اللي مش متخرم ده. ده متر ب 20، حلو قوي ده. والمسطر ده ب 20، جميل. ده كله عشرينات، حلو قوي ده كمان. عرضه مترين، عرضه مترين، ده 20، حلو ماشي. والفرشه ده ايه؟ والاصفر ده دي خامة تقيلة كده بقى، وريني. ده عاملة زي الكود كده. ده بكام؟ ب 20؟ ب 20، حلو أوي. والأصفر ده ايه؟ ده ب 20. دي مشيتها طريق 15 دي؟ ماشي. انت مضحي النهارده 130 ب 15، يعني انت عندك 15 وعندك 20 وعندك 30. 15 و20، 15 دي كلها 15 و20، 15 و20 اهو. ده كله ده 15 و20 زي ما انتم شايفين، 15 و20 جميله، حلوه قوي. الاشكال كلها اهي 15 و20.